Bonjour chers élèves. اليوم غادي نكملوا لا سين 7 اللي هي ديال لو كور من الصفحه 53 ل 55. غادي تعرفوا كاع المعلومات اللي كاينين في هاد لا سين هادي، يعني حتى اللي ما قراهاش غادي ياخذ واحد الفكره على هاد لا سين من خلال لي كيسيون لي ريبونس اللي غادي نديرو، يعني جميع الاسئله اللي ممكن تطرح لكم وتسولنا على الامتحان. غادي تعرفوا شنو هو لو كور، يعني قبل ما نبداو لي كيسيون تعرفوا شنو هو لي كور اي ابري نشوفوا لي كيسيون. هاد لاسين مهمه بزاف حيت كتعطينا واحد لا كومباريزون ما بين جوج حاجات عندنا في هاد لاسين هادي. دونك نخليكم حتى تشوفوهم. اون فا كومونسي. دونك قبل ما نبداو في لي كيسيون اي لي ريبونس نشوفوا هاد لو كور شنو هو. دونك لو كور كي كوم لو بورت بارول، يعني هو لو بورت بارول، هو اللي كيهضر في بلاصه لوتور. لو دو لوتور في لا كومباريزون فهاديك لاسين. دونك لاسين سات شنو دار لنا لا كومباريزون مقارنه اونتر لو درام كي بيرمي ليسبوار، ما بين الدراما يعني الدرام اللي كيمكن لينا ليسبوار الامل، يعني ممكن يكون فيه الامل، اي لا تراجيدي كي نو لو بيرمي بوين، ولا تراجيدي اللي من بين لي تيم دومينون ديالها كيبين لنا ان ما فيهاش كاع ليسبوار، يعني عندها نهايه وحده اللي ديك النهايه هي لامور اللي معروفه. دونك maintenant نشوفوا لي كيسيون. De quoi parle le cœur dans son intervention? De quoi parle le cœur dans son intervention? يعني في التدخل ديالو على ايش كان كيهضر لو كور. دونك لو كور intervient دخل جا pour expliquer au lecteur باش يشرح للlecteur spectateur يعني المتفرجين اللي في التياتر la différence entre la tragédie et le drame. هو جا كيهضر باش يشرح ليهم الفرق ما بين la tragédie et le drame. Qu'est-ce qui caractérise la tragédie? شنو اللي كيميز ليا la tragédie؟ يعني شنو هما لي كاركتيرستيك ديال لا تراجيدي؟ لا تراجيدي كوم ان جونغ نوبل، هي اولا واحد لو جونغ نوبل يعني نبلاء، سو كاركتيريز باغ كتميز ليا باغ ان انشينمون داكسيون، يعني تسلسل ديال الاحداث. انشينمون داكسيون، هاد لي زاكسيون ليش كيديو يعني كيديو لواحد النهايه كوني معروفه، و تو اي جوي اي كوني دافونس يعني كلشي ديجا معروف قبل. دونك لي زيفينمون سونشين دو فاسون بريسيز، يعني هاد الاحداث اللي غادا متسلسله بواحد الطريقه بريسيز اي ماشينال pour aboutir à une prévisible connue d'avance، يعني باش يوصلنا لواحد الحاجه اللي هي دافونس ديجا حنا عارفينها اللي هي لامور. دونك لا تراجيدي a une fin malheureuse et inévitable، يعني عندها واحد النهايه حزينه inévitable يعني لا مفر منها. دونك هي لامور ديما كيكون في لي تراجيدي لا تراجيدي. De ce fait le héros يعني البطل est présenté comme un être seul، يعني كيبان لنا ديما في هاد لا بياس ولا في لا تراجيدي ديما بوحدو اي امبويسون، يعني ما قادر يدير والو devant son sort، يعني قدام لو ديستان ديالو يعني القدر ديالو. qu'est-ce qui caractérise le drame؟ donc maintenant نشوفوا شنو اللي كيميز لينا لو درام، يعني par la liberté laissée au cours des événements، يعني هذاك لي زيفينمون الاحداث اللي كتكون عندنا كتكون فيها واحد الحريه، par les retournements de situation et par la fin qui n'est jamais certaine، وعندها واحد النهايه اللي حنا ما كنكونوش عارفينها يعني ما متاكدينش منها، تقدر تكون اوغوز تقدر تكون مالوغوز يعني. اما لا تراجيدي حنا ديجا عارفين ان داك لونشينمون الاحداث تسلسل الاحداث غادا توصلنا لواحد النهايه اللي هي ديجا كوني، مي لو درام نو. دونك maintenant les caractéristiques de la tragédie نشوفوا باش كتميز لينا لا تراجيدي ديجا قلناهم، مي دابا نشوفوا لي تيم ولا الحاجات اللي كيكونوا فيها. il n'y a pas d'espoir ما كيكونش الامل، on est innocent يعني كنكونوا ابرياء، il y a des êtres d'exception، la fin est certaine et malheureuse، la mort est inévitable يعني لا مفر منه يعني حتما غادي يكون لا مور، tout est tracé d'avance كلشي متراسي قبل ان الموت يكون يعني مقادين، le héros tragique subit son destin يعني هذاك لو هيرو كي subit son destin يعني كيستسلم للقدر ديالو. La tragédie est un genre noble et faite pour les rois et les reines. دونك هنا يعني لا ديفينيسيون بيان باش نعرفوا شنو هي التراجيدي. est un genre noble يعني واحد النوع نوبل دارت لي روا الملوك الملكات لي روا et les reines. دونك maintenant les caractéristiques du drame، شنو هما المميزات الصفات ديال الدرام؟ il y a toujours de l'espoir يعني العكس الاخرى كانش فيها l'espoir désespoir، maintenant كيكون الامل. il y a des méchants
il y a des êtres ordinaires, il y a de la possibilité d'une fin heureuse. تقدر تكون عندنا إمكانية ديال نهاية سعيدة. La mort est accidentelle. يعني الموت بعد الا جا في هاد لو درام كيكون صدفه، يعني ماشي بحال لا تراجيدي انا كنكون كنتفرج وعارفه يكون الموت في الاخر. مي لو درام كيكون اكسيدونتيل، غيان ني سور، تو اي بوسيبل، حتى حاجه متاكده منها، يقدر كلشي يكون ممكن. لو هيرو سو ريفولت كونتر سون ديستان، يعني ما كيستسلمش. تما عندنا لو هيرو سوبي سون ديستان، هنايا ريفولت يعني كيتقاتل على قبل القدر ديالو، لو ديستان. لو درام اي في بور لي جون اوردينير، يعني شوف مثاليين. لو درام اي في بور لي جون اوردينير.